حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت منها القطة تاء تاج فوق الرأس فيه الذهب وفيه الماس داء ثعلب صاد دجاجة وهو ماكر وقت الحاجة. جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء حاء حج أسمى رغبة في طواف حول الكعبة. خاء خبز عند البائع لا يأكله إلا الجائع دال ديك حسن الصوت قام يؤذن فوق البيت دال ذئب وحش صلب لا يرهبه إلا الكلب. راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين زاي زهرة أصفر أحمر وهي بعيني أجمل منظر. زين ساعة تحفظ وقتي في مدرستي أو في بيتي. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء. شين شمس صنع قدير فيها الدفء وفيها النور صاد صائد ألقى الشبكة بعد قليل صاد السمكة. ضاد ضابط يحمي وطني يحفظ أمني يرعى سكني. ضاء طفل أجمل طفل فهو نظيف حسن الشكل. ضاء ظفر نظفنا طال قليلا فقصصنا. عين عين تخشى الله تشهد خيرا فيه رضا. غين غار غار حراء فيه أنزل القرآن. فاء فيل ذو أنياب وهو صديق يا أصحاب. قاف قمر فيه منازل ومواقيت تهدي السائل. كاف كلب عاش جواري يحرس غنمي يحرس داري. لام لحم ينمو جسمي يكسو عظمي فيه أسمى. ميم مسجد بيت الله فيه أؤدي كل صلاة. نون نهر نهر النيل فهو كريم غير بخيل. هاء هرم عالي القمة وبناؤه رمز للهمة. واو وجه للإنسان فيه إشراق بالإيمان. ياء يد ترسم زهرة تبدع شكلا تظهر فكرة.